تاريخياً كان التعليم بلبنان من أقوى نقاطه. بسنة 2019 وصلت نسبة التعليم ل 92%، إلا أنه سنوات من الأزمات المتراكمة، الانهيار الاقتصادي وعدم الاستقرار السياسي والتحديات الاجتماعية دفعت نظام التعليم العام بلبنان لحافة الانهيار. بسنة 2022 أفادت اليونيسف أنه 4 من كل 10 طلاب لبنانيين اضطروا يخففوا مصروفهم على التعليم حتى يقدروا أهلهم يشتروا أكل، دواء وضروريات معيشية، و3 من 10 أولاد اضطروا يتركوا المدرسة بصورة نهائية حتى يعيلوا أهلهم. وبين سنة 2016 و 2025 أفادت الأسر يلي عندها أطفال بسن الدراسة بالمدارس الرسمية إنه أولادهم راحوا 880 يوم من أصل 1800 يوم دراسة. بسنة 2024 تحدث المركز اللبناني للدراسات مع الأهل والمعلمين والمدراء ليفهموا التحديات ويحددوا الحلول لنظام التعليم بلبنان. وجهة نظر الأهل. عبر الأهل عن إحباط وقلق، حاسين إنه مستبعدين عن القرارات يلي بتأثر على تعليم ولادهم، وعندهم قلق بخصوص تكاليف النقل واللوازم المدرسية، وتكون الصفوف مش آمنة أو مش صحية، أو المبنى متداعي وما يكون في دعم كافي للأطفال يلي عندهم احتياجات خاصة. وجهة نظر الأساتذة. الأساتذة كمان عم بيعانوا. انخفض الإنفاق الحكومي على رواتب الأساتذة من 398 مليون دولار بال2023 ل 53 مليون دولار بال2026 من دون موارد كافية وتدريب أو مشاركة بصنع القرار. كتير من الأساتذة بيشتغلوا شغل تاني أو بيتركوا البلد ليقدروا يعيشوا. وجهة نظر المدراء. بيواجه المدراء تحديات يومية، منها نقص بالمستلزمات الأساسية، الاعتماد على دعم المنظمات غير الحكومية غير المستقر، وبطء الإجراءات البيروقراطية، وتدني مستوى الأجور، ونقص بالموظفين، ومخاوف بتتعلق بالسلامة، وانخفاض بمستوى تفاعل الطلاب. شاركت المجموعات الثلاثة، الأهل والأساتذة والمدراء، رسالة واحدة: بدهم مشاركة وشفافية ونظام تعليم عام بيلبي احتياجات كل طفل. طريق لقدام واضح، بيستحق أطفال لبنان مدارس آمنة وشاملة، أساتذة مدعومين، وأهل بيشاركوا ببناء بيئة تعليمية. هيدا الشي بيتطلب إصلاحات، تخطيط مالي أفضل، وتعاون أقوى بين كل الأطراف المعنية، والتزام بالاستثمار الدايم بالتعليم. التعليم مش بس حق، بس هو استثمار كتير مهم بالإنتاجية الاقتصادية للبنان وتماسكه الاجتماعي واستقراره على المدى البعيد. ضمان حصول جميع الأطفال على تعليم نوعي أمر أساسي لمستقبل البلاد.